ها حسن، جاهز؟ جاهز ان شاء الله. هسه هاي الفقرة اسمها انت وحظك. إيه. okay؟ okay. اذا نترد شلون؟ لا، ما نت. لان صريح انا. يلا، ان شاء الله ما تنتل. يلا تعال، بسم الله. انا ما مسؤول اذا ورا النتله صار بيك شيء. لا، ما okay. انا ما نت، متاكد من نفسي. عندك ضغط؟ لا. سكر؟ لا. ايش عجب، وينك عراق ما عندنا ضغط ولا سكر. الله يحفظك الله ويكفيك شر الامراض ان شاء الله. الله يخليك. يلا، جاهز؟ ان شاء الله. حسن، تحب اصدقائك؟ اي. منو اكثر واحد تحبه؟ اريد اسمه. كل الاصدقاء احبهم ومثابتهم ومكانتهم بقلب واحدة، فما اميز واحد. متاكد؟ متاكد. يلا يا الله. عافية ابو فلاح. حبيبي. هسه بالأولى انت مقول علي. قلت لك انا صريح. عافية عليك. عبالك. يلا. شاهين. ابو فلاح متزوج لو خاطب؟ خاطب. خاطب. ابو فلاح، تحب خطيبتك؟ اصلا اموت عليها. يلا يا الله. تعال. ها؟ وقف وقف. تعال. ليش تكذب؟ هذا الجهاز بيشي. وداعتك. احنا ما نحب نسوي مشاكل. ابو فلاح، اليوم لا ترجع البيت حبيبي، تلقى الحلقة معلقه بالباب. راح انجر من ذا اليوم، والله وكلك من وراك.